السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ هانيين؟ كنتمنى من الله تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيده. مرحبا بكم معايا في القناه، قناة اسماء دوريون. جيتكم البنات بواحد الوصفة اللي رائعه، غزاله، سهلة التحضير. غندير معكم les muffins البنات، انتم غادي تشوفوا معايا كنديرهم باللبن، كيجيو غزالين. غادي نعطيكم المقادير البنات. عندي هنا 300 غرام، 300 غرام ديال الطحين، عندي 100 غرام ديال les pépites au chocolat، عندي شوية الملحه، عندي sachet vanille، وعندي 200 غرام ديال اللبن، وعندي هنا بيضه، وهنا عندي 60 مليلتر ديال الزيت، وهنا عندي 11 غرام ديال خماره، وهنا عندي 140 غرام ديال السكر سنيده. هادشي اللي غادي نحتاج البنات باش ندير les muffins ديالي. غادي نخلي لكم البنات المقادير في صندوق الوصف ان شاء الله. يلا نبداو الطريقة ديال التحضير ونبداو على بركة الله. البنات الطريقة سهلة سهلة مهله كما كنقولوا. غادي نغربل هذاك الطحين. ضروري البنات كما كنقول لكم دائما التغربيله ديال الطحين كتكون ضروريه. نسيت ما حطيت الفرامبواز البنات، الا بغيتو تزيدوا فيهم الفرامبواز كيجيو زوينين، ولا اي fruit rouge بغيتو ديروه معاهم. انا غسلته خليته يتسقطر، نسيت ما حطيته مع les ingrédients. هنا غادي ندير واحد القريصه ديال الملحة، غادي ندير السكر سنيده، غادي نغربل هذيك الخماره ان شاء الله. البنات نخلي لكم المقادير في صندوق الوصف ان شاء الله. غادي نديرو دوك النواشف كاملين، غادي نزيد عليهم sachet de vanille البنات. كما كنقول لكم ديما انا عندي هذه القريعه هذه كناخذ منها معلقه صغيرة. غادي ندير les pépites au chocolat البنات. Les pépites au chocolat، انا كان عندي pépites au chocolat noir et pépites au chocolat au lait، donc voilà خلطت. نتوما ديروا اي حاجة كاينه، انا هادشي اللي بقى ليا شوية شوية من الحاجة خلطته، وغادي نخلي منه واحد شوية اللي غادي نزيد من بعد. voilà نزيد فوق منهم من بعد صافي. وغادي نخلط هادشي كامل. غادي نمشي نجيب باش نخلط. صافي البنات غادي نخلط هاد النواشف هادو كاملين. وغادي نزيد عليهم الزيت، غادي نزيد هذيك البيضة، وغادي نزيد اللبن. فرشيطه طاحت c'est pas grave. وغادي نزيد عليهم اللبن البنات. يعني المقادير اللي عطيتكم مضبوطين صافي. وغادي نخلط هذا الخليط هذا صافي البنات. كيقول لي عندي على هذا القوام هذا هكا، ما كيكونش خفيف البنات، يخلطوه مزيان مزيان صافي. وغادي نجيب هاد الكيسات هادو اللي غادي يدخلوا ليا الفران. نتوما ديروا اي حاجة البنات موجودة عندكم، تقدروا ديروا غير les كيسات normal صافي. وغادي ندير شوية ب la framboise البنات، وعاد نخلي واحد شوية ديال الخليط اللي غادي ندير فيه الفرامبواز صافي البنات. راه طريقه سهلة وكتجي رائعة، الوليدات كيحماقوا عليهم وحتى حنا الكبار. انا بعدا كيعجبوني نشرب بهم كيس القهوة. هادشي اللي كاين البنات. غادي نعمر les كيسات ديالي ونرجع معكم ان شاء الله. صافي البنات انا عمرت واحد الخمسة وخليت شوية ديال الخليط اللي عاد غادي نزيد عليه الفرامبواز كما قلت لكم. نقطعوا على جوج ولا على حسب نتوما شنو بغيتو. وراه مع فوق هادشي انا عندي هاد الفرامبواز هذا باقي طري ماشي مجمد، تقدروا ديروا فيه المجمد البنات. صافي غادي نخلط وغادي نعمر نكمل les كيسات ديالي الاخرين. صافي، ومن بعد البنات ما ساليت هذوك ديال les pépites au chocolat، غادي نزيد عليهم les pépites au chocolat من الفوق، voilà، باش يجيو فيهم منظر زوين فاش يطيبوا. نحاولوا نضغطوا عليهم، نساليو نضغط عليهم، لانكم عارفين فاش كنخلطوا les pépites au chocolat ما كيبقاوش باينين لنا في الوجه، كيتخلطوا لنا مع العجين. يعني طريقه سهلة سهلة مهله، كيجيو رائعين البنات، الوليدات ال goûter ولا الفطور الصباح ولا يديو معاهم l'école، يعني ساهلين. احسن لينا ما نشريو هذاك الماكلة دابا، ما بقيناش عارفين راسنا اشنو كنشريو، surtout حنا صحاب اوروبا. كلشي تخلطات، الله يستر، كلشي تخلط، ما بقيناش والله العظيم ولينا كنتقداو وكنخافوا شنو غنتقداو، شنو غنشريو، شنو دايرين في الحاجة. صافي البنات، ولا بغيتو تزيدوا un peu de framboise في الاخرين، انا باقي عندي الفرامبواز، غادي نزيد عليهم غير هكا، voilà، يعني ماشي بالضروري، لكم الاختيار، انا بقى ليا، اللهم نزيدو. voilà، قطعوه ولا ديروه هكاك entier ولا كيف ما بغيتو. voilà، دابا انا غادي نديرو في الفران اللي سخنته على 200 درجه الحرارة لمدة تقريبا 20 دقيقة، ونرجع معكم. وهذا هو الشكل النهائي البنات ديال les muffins اللي درت معكم اليوم، كيجيو غزالين رائعين وساهلين في التحضير. هادو ديال الفرامبواز البنات درت عليهم شوية ديال السكر glacé، والاخرين خليتهم هكا عاديين. هادشي اللي كاين البنات، وكنتمنى من الله الوصفة ديال اليوم تكون عجبتكم، ولا عجبتكم ما تبخلوش عليا واحد ال like و commentaire وبارطاجيو مع اصحاب والحباب، وكنقول لكم شكرا والى وصفه قادمة ان شاء الله. السلام عليكم.